السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم كل حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشني كتير كتير من الفيديو اللي فات لفيديو النهارده بقى يا جماعة الجمعة بقى هنعمل محشي. يلا نشوف عملنا المحشي الحلو ده ازاي بطريقة جميلة وجديدة، ومعاه كمان سلطة زبادي. يلا بينا نخش على الفيديو. اول حاجة يا حبايبي بقى هسلق الكرنب. حطيت مية هون وقربت على الغلية، اقوم حاطه لها بقى شوية ملح، كمان شوية كمون كده كده يا حبايبي. حطيتها هون، تشيليها على طول وتخلي بالك منها علشان الورق بتاعها ما يتهريش منك وتبقى وحشه. انا طبعا عشان مش عارفه اقلبها عشان ماسكه الموبايل في ايدي كده يا حبايبي. سلق الكرنب سهل جدا وبسيط. انا بحب اعمل كرنب عن البتنجان بصراحه. هقعد اقور بتنجان وكوسه وكده وظهري بيوجعني ودراعي بيوجعني، لكن الكرنب بقوم سلقاها وقاعده لفاها على طول وخلاص. يا حبيبي، اول ما تلاقيها خدت لون كده من تحت ولونها غير عن اللون التاني اقوم قلبها على طول. مش يعني سهله وبسيطه. اللي تقولك لا تتهري مني او انا خايفه منها دي، لا ما تخافيش اهي، وتقلبيها. يلا نخش على التسبيكه بقى يا جماعه. اهو عملت بصله على توميه، خرطتهم الاتنين مع بعض هما. طبعا اللي عارف بقى ومتابعني عارف ان انا ما بحبش الحاجه متقليه ولا متسبكه، يا دوبك شوف مفيش حتى ما كملش دقيقه اهي. هقوم بقى حاطه القوطه يا حبايبي. سقطت بقى كيس الصلصه اللي انا مصلصلاه اهو. هسيبه بقى يفك معاهم وتتسبك كده كده بقى يا حبايبي. اللهم صل على النبي. اهو حطيت لها التوابل اللي انت عايزاها كلها حطيها. حطي التوابل اللي انت عايزاها كده. هو الصلصه بتاعتي اتسبكت. هغسل بقى الرز واسقطه كده يا حبايبي. سقطت الرز اهو، ودي خلطه المحشي بتاعتي الجميله. وعندي قرن فلفل اخضر حطيته، وكمان عندي اهو شويه الخضره 3 انواع حطيتهم كمان واقلبها كده يا حبايبي. بقى اهو انا عملت التسبيكه والكرنب هو اللي سلقته، والحله نفس الحله اللي عملت فيها التسبيكه يا جماعه هي اللي هعمل فيها المحشي. الف احطه فيها اهي. نقعد بقى نلف ونوريكم في النهايه. وكده بقى يا حبايبي اهو ماشي كده بقى يا حبايبي اهو علقت على اهو على المحشي يستوي. ما ملتهوش، يا دوبك غطى الدور الاولاني ده بس، وظبطت الشوربه بتاعتها وحطيتها وعلقت عليها. هي يا دوبك نص ساعه، ساعه الا ربع بالكتير قوي قوي، يبقى المحشي تستوى وتطفي عليه بس. وبكده يا حبايبي يكون خلصنا الفطار بتاع النهارده. كل سنه وانتم طيبين. النهارده بقى بقينا نص رمضان اهو. ما تنسيش تشتركي معايا في القناه وتدعميني كده وتكتبي لي كومنت حلو. باي باي.